وما نحس بيه. اروح نقول لك حاجة، انت قبيل كي جيت هكذاك قارعي قارعي بديتي بلا بيا، كنت فرحان وكنت كلك هكذا قوي، بصح انا حسيت بك دخلت هنا راحت لك الهضرة من شده التاثر، راني نشوف فيك خانوك الكلمات. انا ما عندي ما نقول parce que هذيك انا ما شفت قدر قدير. عمرك شفت هكذا؟ انا شنو والله ما عمرك شفت شفتها. هكذا؟ انا والله العلي العظيم ما شفت كيما دار احنا شي طيح على راسه، ما شفت كاع هذه الدنيا دايرها. انا شفت دينا هكا وحاجه، بصح انايا راحت كاع هضره انايا اكيد. تروح الهضرة، وانا في كل مرة نقولها، نقول في كل مرة ندخل عند العائلات تخون الكلمات. انا.